المهم تخيلوا معايا هذا كيلبس ال tenue ديال المنتخب ولاعب دولي، واش هذا محسوب عليه لاعب دولي؟ شوف ال défaut اللي غيدير، شوف ونقول غادي يعاتبو بن عبيد. واش غيدير ليه بن عبيد؟ شوف غيدفعو ويقول ليه صاحبي راه ال défaut ديالك، انت علاش خرجت وعاود رجعت؟ شوف غيدير، شوف خرج وعاود رجع. وها صراك كون كان شي رقيقي ولا تلقى بالله ولا تتمارك. وال défaut الثاني ديال البيت التعادل، انت شنو واش غيدير هاد الحركات؟ مع نقول صافي هذا راه ديالي، كون هاني صاحبي هذا ما نزقلوش. غيتصونطرا corner غيطلع من فوق ظهرو غتماركا. راه ماشي تنعاتبو حنا، حيت راه باز ليكم اصاحبي، راه باز ليكم ملي عندكم هذا العاب هذا كيلعب عندكم، راه والله تا باز بالرب. شوف وكيشوف الباز اللي كنقول والله تا بن عبيد والله تا باز لك. راه جيتي لقيتي واحد الفيترينا محطوطة تما خويا نحس، الحمد لله ملي تفكينا منه والله. وفي الاخر باش كيسالي معايا لاعب دولي، واش هذا تلعبوا في المنتخب؟ واش هذا tournoi ديال رمضان والله ما يلعب.